تقرير الطبيب الشرعي وصل الى الحاكم هذايا نهار 6 فيفري، والايقاف صار نهار 2 فيفري. يعني عندما صار الايقاف ماذا كانت التهمه؟ طلب تحديد مسؤوليات فقط. Free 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 عمروني، free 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 عمروني. رئيس الحكومة موجود تو، قلنا له على الاقل ناخذ وقت باش نحكيو معاه، نفهموه شنو نحبوا بالضبط باش يعدي القانون للبرلمان. واضح؟ قال راهو l'agenda نتاعو اليوم معبي، قال غدوه ال 11 délégation باش تقابل مع رئيس الحكومه. قدموا الباب رئاسة الحكومة ويقبلنا اليوم، يوقف كل شيء ويقبلنا اليوم، اليوم، اليوم. اليوم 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 اليوم. توا زملائنا يتحضروا باش يدخلوا بحذا رئيس الحكومة. وجودكم يلزمنا نقعدوا هوني نستناوهم. صحة، حرية، كرامة وطنية.